الجلسة المعنونة نحو مؤتلف إسلامي فاعل فضيلة الشيخ أصغر علي إمام مهدي السلفي رئيس جمعية أهل الحديث المركزية لعموم الهند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فانطلاقا من قول الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. ومنطلقا من قول الله عز وجل: إنما المؤمنون إخوة. امتثالا لقول الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث طويل، وهو الأمة كلها بل من بعض الروايات والآيات الإنسانية جمعاء جسد واحد إذا اشتكى منها عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وبهذه المناسبة الطيبة إذ يغمرنا الفرح والسرور والحبور، قامت رابطة العالم الإسلامي، رابطة الجيش، قوية الهمة، رافعة الرأس، لبث الأخوة الإسلامية بين المذاهب الإسلامية الموجودة الآن. وقبل ذلك قامت الرابطة وعلى رأسها هذه المملكة، مملكة العربية السعودية المحروسة الرشيدة، ببث الجسور بين العالم، جسور الإغاثة والإعانة، جسور الجوية والأرضية والسماوية، من غير فرق من لون أو نسل أو لغة أو لسان. فليس لها غريبا أن تمد الجسور وتقوم ببناء الجسور بين المذاهب الإسلامية. وقد قامت قبل ذلك ببناء الجسور بين الأديان والمذاهب بالحوار البناء. هذه الدولة لم تدخر وسعا في إيصال أي خير إلى العالم أجمع، فلا غرو أن تقوم بهذه المهمة أيضا. فنشكر الله عز وجل على هذا التوفيق. ثم يجدر بي بل يجب علي وعلينا جميعا نشكر هذه المملكة العربية السعودية المحروسة، وعلى رأسها خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، أيده الله بنصره العزيز ووفقه لما يحبه ويرضاه، وولي أهله الأمين محمد بن سلمان. ولا يفوتنا جميعا أن نشكر الأمين العام، معالي الأمين العام لرابطة العالم الإسلامي، وهو الشيخ الدكتور محمد بن عبد الكريم العيسى يحفظه الله، التي أتت هذه الفرصة الثمينة برؤيته الصادقة والثاقبة. فنحن الآن في بقعة مباركة لا مثيل لها وفي خير زمان، وهو شهر رمضان الفضيل المبارك. فبهذه المناسبة الطيبة كانت في كليمات
جهزتها على عجل حينما سمعت بالأمس أن هناك لي كلمة، ولكن لو دخلت فيه لطال الكلام، وإن كان الجميع فسح له مجالا طويلا بالنسبة إلى ما قرر في هذا، فقد زاد 3 أضعاف بعض الأحيان، ولكن أرى الوجوه كلها في هذه الليالي الفضيلة تتطلع إلى عبادة أخرى، ولعل فيها للأمة وللاجتماع وللائتلاف، ونحو خاصة في بناء هذه الجسور، ونحو ائتلاف نحو مؤتلف إسلامي فاعل. فنحن الآن بغض النظر عن جميع ما نحن نقوم، وقد قمنا قبل ذلك متأسيا بالرسول صلى الله عليه وسلم في ما قام بحلف الفضول، وبعدما اكتمل هذا الدين اليوم أكملت لكم دينكم، كان يتمنى أن يكون أو كان يظهر لأمته التي تفرقت فيما بينها، كان يظهر أنهم لو دعوني لمثل هذا بعد هذا الإكمال، لو قلت أنا ولو قال أحد فقيه آخر لكلمنا فيه، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لأجبت مثل ما أجبت في ذاك الوقت مع أعمامي. وكذلك نحن قمنا، الأمة أخرجت للناس، ونحن فيما بيننا حتى الآن يعني ما اتفقنا على